تتجه أعين مسؤولي نادي الاتحاد السعودي برئاسة أنمار الحائلي صوب أحد لاعبي برشلونة خلال الفترة الحالية مع اقتراب سوق الانتقالات الشتوية في يناير المقبل. وبحسب صحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية فإن هناك اهتماما من نادي الاتحاد السعودي بالتعاقد مع مدافع برشلونة ماركوس ألونسو. وأضافت الصحيفة أن نادي الاتحاد استفسر عن ألونسو واللاعب لا يريد الإسراع في اتخاذ قراره ولا يشارك الظهير الأيسر ماركوس ألونسو بصفة أساسية في ظل تفضيل مدربه تشافي لأليخاندرو بالدي كأساسي ونقل جواو كانسيلو لليسار كحل بديل، مما يفتح الباب لمغادرته العملاق الإسباني خلال سوق الانتقالات الشتوية في يناير المقبل.